On passe à l'exercice numéro 4. Effectuer les opérations suivantes. هاد les opérations عندنا في الأعداد الستينية، والأعداد الستينية هي الأعداد اللي كتكلم اللي كتحدد لنا الوقت. هنا هاد العمليات دائما كنوضعوهم les secondes sous les secondes, les minutes sous les minutes et les heures sous les heures. بحال في الأعداد الصحيحة الطبيعية كنديروا الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، المئات تحت المئات. هنا كناخدو كل كلاس، شاك كلاس كنخدموها بوحديتها. لي سكوند بوحدهم وكنحطوا النتيجه ديالهم، لي مينوت بوحدهم وكنحطوا النتيجه ديالهم، اي لي زور بوحدهم وكنحطوا النتيجه ديالهم. هنا عندنا 45 زائد 55 عطاتنا 100 سكوند. هنا 50 بلس 44 مينوت حصلنا على 94 minutes et 13 plus 19 heures عطاتنا 32 heures. مي حنا دائما في الدرس كنا كنشرحوا بان لي سكوند ما خصهمش يوصلوا لنا 60 اي بلس، ولي مينوت اوسي 60 اي بلس. لي زور ما خصهمش يوصلوا لنا ل 24 اي بلس. دونك هاد لوبيراسيون كلها كتحتاج لينا للتحويل. غادي نحولو، غنحولو لي سكوند المينوت، غنشوفو شحال فيهم من 60، غنعطيوها للدقائق. وعاوتاني هنايا 100 شحال فيها من 60، فيها غير وحده، غنعطيو هنايا بلس 1 ياك لي مينوت، وغتبقى عندنا 40 سكوند ياك. هنا عندي 94 بلس 1 هي 95، غتكون عندي 95 عاوتاني غادي نحيدو منها 60، غادي نعطيوها لي زور، غادي نزيدو لهم اور بحدا، غتبقى ليا 50 غتبقى ليا 35 مينوت. هنا غادي تولي عندي في لي زور 33 اور، غنحيدو منها 24 ماشي 60، غنحيدو منها 24، غادي نعطيوها لي جور حيت 24 اور ايغال 1 جور، وغادي تبقى لنا 9 اور. دونك الريزولتا فينال هي 1 جور 9 heures et 35 minutes 40 et 40 secondes. Pardon. Ici, on a la multiplication. La multiplication aussi. كنخدم les secondes, la multiplication ديال les secondes بوحديتها وكنحط الريزولتا، ولا multiplication ديال les minutes بوحديتها وكنحط الريزولتا، et la multiplication ديال les heures بوحديتها وكنحط الريزولتا. وعاد كنشوف واش غنخلي نحتفظ بهذه النتيجه ولا خصني نحولها كما قلنا الا كانت واصله ليا 60 في لي سكوند، واصله ليا 60 في لي مينوت و 24 في لي زور. داكوغ. هنا عندي 6 فوا 30 سكوند عطاتني 180 سكوند. 6 فوا 15 مينوت هي 90 مينوت. 6 فوا 4 4 heures هي 24 heures. دونك عندي هنا plus que 60, ici aussi plus que 60 les minutes, là 24 heures, c'est-à-dire un jour. Donc là, غادي ناخد les secondes 180 secondes هي 3 minutes. donc هنا les secondes ما غيبقاوش عندي صافي، ما شاط ليا حتى شي سكوند، كلهم حولتهم لي مينوت. عطيت هنايا 3، عطيت هنا plus 3 minutes، غتولي عندي 93 minutes. 93 minutes الا حيدت منها 60 minutes عطيتها لي زور بلس 1، عطيتها لي زور حيت 60 minutes هي 1 heure، غادي تبقى عندي 33 minutes. دونك هنا غتولي عندي 25 heures. 25 heures غادي ناخد منها 24 heures هي 1 jour وغتبقى ليا 1 heure. دونك الريزولتا فينال هي 1 jour 1 heure 33 minutes.